السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد ووصفات من مطبخ كوثر صديقي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نقترح عليكم حفلة ديال 7 شهور مع افكار بسيطة. خليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. نبداو على بركة الله. الاول كنبدا بطارطه، كندير الكريمة كنطربها crème fraîche صافي، كنضيف ليها اللون، كنقسمها على جوج، كنضيف اللون ديال التوت، النكهة ديال التوت ال fraise، وكنسمها كذلك بال fraise، وكندير هذاك القرمشه بالشوكولا واللوز مهرمش. بالنسبة للجينواز راني déjà درتها معكم قبل، درت هنايا 3 ديال الكيكات، ال moule ديال 20. هنايا كنبدا كنسقي الجينواز ديالي بهذاك النكهة ديال ال fraise حيت كيتواتى مع درت هنايا في الوسط بالكريمه بنكهه ال fraise، يعني عندها البنت. والمونتاج كنديرها بالنكهه ديال ال vanille صافي. درت الكراميل ودرت كنبقى نضيف بالطبقات، وهنايا الكاوكاو مهرمش صافي. كندير عاوتاني الطبقة الثانية كنسقيها وكنضيف الكريمة وكندير هذاك القرمشه، وكندير المربى ديال ال fraise صافي. كنبقى كنستمر حتى نكمل هذوك الكيكات اللي عندي، الجينواز اللي عندي صافي. ومن بعد غادي ندير المونتاج بالكريمه بنكهه ال vanille. غادي تشوفوا التزيين سهل جدا وشكل زوين هماوي صافي. كملت هنا غندخلها المجمد ومن بعد غندير لها المونتاج. خليكم معايا تشوفوا الصابلي اللي عملت. بالنسبة للصابلي درت هنايا اسم ديال المراة اللي حامله، ودرت 7 شهور، درت وريضات بالخضر، درت اللون اللامع الذهبي، ودرت هذوك وريضات باش شديت هذيك البولصاص بسنته ذهبية ووريضه في البيج. هنايا درت هذاك المونيكو ديال ال bébé، درت له طريبيش، لونت ليها باللون الذهبي. هنايا الصورة درت ديال المراة حامل ولكن كتشوف لهيه باللباس التقليدي كفكرة. دائما كنشوفوا الصور كيكونوا مراة حامله، وانا درت هذه الفكرة بانها تشوف في la tarte. هنايا بالنسبة للمجنوم درت بهذاك السيليكون ديال الورده باللون الاخضر نتاع الحنة، ودرت له داك اللامع الذهبي. وهذا هو الشكل ديال الطرطه من بعد ما قطعتها. غادي تلاحظوا كيفاش فيها هنايا كاين الكراميل وكاين هذاك القرمشه وكاين ال confiture ديال المربى ديال ال fraise، محتفظ بال fraise، فيه fraise كيبان فيه تروسوط. هنايا غادي ندير صافي نقطع للضياف. وهذا هو الشكل النهائي. وهنايا قدمنا المالح باشكال ديالو، كاين البريوات، كاين بيتزا، كاين ديك على شكل مربعات، المالح على شكل مربعات، كاين السيجار بالحوت. وهذه هي الطابله ديالنا ديال الميريندا. وهاد الحليوات كاع عملتهم انايا. راني déjà درتهم في القناة. هنا طاكوس، كل وحده شنو جابت، كاين اللي جاب طاكوس، كاين اللي صاوب، كاين كلشي، الله يخلف عليهم كاملين، الله يعطيهم الصحة. صافي هنايا كنودعكم في هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله.